25 من يناير يقترب، وكل مصر تضع يدها على قلبها. تنظيم الإخوان المسلمين أطل برأسه مجددا، غير ثيابه باسم تيار التغيير ونسي جلده. في هذه المرة يهدد بخطب جلل يشعل مصر بعد مؤتمر لما يسمى بالتيار الثالث داخل جماعة الإخوان، وهي الجماعة ذاتها التي تطلق على نفسها التغيير، بينما يسمي البعض أفرادها بالكماليين. المؤتمر بحسب تقارير إعلامية هو بمثابة إعلان العنف والفوضى الذي يجب أن تتحضر له مصر جيدا، وربما تحضرت وفقا لوسائل إعلام قالت إن مصر فعلا وضعت خطة أمنية يمكن من خلالها استخدام قبضة حديدية للتصدي وإجهاض عمليات تخريب وهجمات مسلحة قد تتخلل حراكا ميدانيا ومظاهرات، حال وجد تيار التغيير أو الكماليون في تنظيم الإخوان ثغرات أمنية كمنطلق لإعادة مصر إلى دوامة العنف بالتزامن مع ذكرى 25 من يناير، رداً على رفض السلطات المصرية طلبات المصالحة مع جماعة الإخوان. فما هو تيار التغيير ضمن الإخوان؟ وكيف حاك مخطط الفوضى الجديد في مصر؟ مخطط الفوضى. يبدو أن مصر التي اعتادت في حقب كثيرة من تاريخها على مواجهة فكر الإخوان المسلمين المتطرف وإجهاضه في كل مرة، لديها جولة جديدة مع تيار في تنظيم الإخوان يسمى التغيير، يتكون من عشرات القيادات في خارج مصر وداخلها، على رأسهم قيادي إخواني يدعى محمود الجمال، مصنف كأحد القيادات القطبية المتشددة داخل التنظيم، وزعيم الخلية شديدة الخطورة في تنظيم محمد كمال المسلح، وهو ذاته أي تنظيم محمد كمال الذي نظم عمليات إرهابية واسعة في مصر في أعقاب عام 2014. كما يبرز من بين قيادي تيار التغيير نزيه علي ومحمد منتصر. المصادر التي سربت تفاصيل أمنية واستخباراتية شديدة الخطورة لوسائل إعلام عربية كشفت عن تلقي المجموعة المسماة رسميا داخل تنظيم الإخوان التيار الثالث أو التغيير تدريبات وتمويلات مكثفة بهدف تنفيذ ما بات يسمى داخل أروقة الاستخبارات المصرية بمخطط فوضى 25 من يناير، والقائم على استراتيجية تعتمد على 3 محاور تترتب بشكل زمني يقوم على التتالي والتقاطع حال الضرورة، بحيث يبدأ بالعودة التدريجية للمظاهرات في الشارع المصري بالتزامن مع حملات دعائية مكثفة لتشويه الدولة وضرب الثقة في مؤسساتها، قبل البدء بعمليات تستهدف المؤسسات لتعطيل جهود الدولة في الاستثمار والسياحة وأحداث أزمات اقتصادية واجتماعية، على أن يتم العمل المسلح من خلال استغلال ثغرات أمنية حال حدوثها، سواء باستخدام أسلحة خلال مظاهرات لتوريط رجال الأمن بالرد بالنار، أو بالتخريب المتعمد وتنظيم هجمات على مرافق الدولة بهدف تصوير أي رد من قوات الأمن على أنه عنف. وبحسب مخطط الفوضى يجب العمل على إدخال كل مصر في دائرة عنف. الموعد الرسمي لها 25 من يناير من عام 2023، لكن من الممكن أن تكون أولى إرهاصاتها دعوات للتظاهر تزامنا مع مؤتمر المناخ المقرر في شرم الشيخ بشهر نوفمبر المقبل، وستعتمد ما تسميه تقارير إعلامية عربية بالمؤامرة الإخوانية الجديدة على مبدأين ثابتين وعلى مرحلتين: الأول العودة إلى العنف وتحريض الشعب المصري للخروج في احتجاجات، والثاني العودة إلى النفخ فيما يسمى الربيع العربي من جديد. الكماليون، الخطر المقبل. رغم أن هذه ليست المرة الأولى التي يظهر بها اسم تنظيم الكماليين، إلا أن الوثيقة والمخطط السري الذي أعده التيار الثالث في تنظيم الإخوان تعيد إلى الواجهة خطر تيار التغيير الذي أخذ اسم الإخوان الكماليين نسبة إلى قائد التنظيم المسلح محمد كمال، الذي قتل إثر تبادل إطلاق النار مع الشرطة المصرية في 2016
بعد أن شكل ذراعاً مسلحاً لتنظيم الإخوان قبل 6 أعوام، يظهر في حال قرر التنظيم تنفيذ أجندة فوضى وعنف. واليوم قررت قيادات بارزة في تنظيم الإخوان المصنف على لائحة الإرهاب بعدد من الدول بينها مصر إلى إعادة الكماليين للمشهد بهدف الضغط على السلطات المصرية بالعنف وإنهاء الصراع المحتدم بين الإخوان بتصدير تيار ثالث إلى واجهة الأحداث، ما يعني أن 25 من يناير حال نجاح مخطط الإخوان سيحمل الإعلان رسميا عن إحياء جبهة الكماليين بعد اعتبارها خلايا نائمة لسنوات. إلا أن هذا لا يعني أن جبهة الكماليين كانت مغيبة تماما، حيث تلقت جبهة التيار الثالث خلال فترة الكمون تمويلات بملايين الدولارات من عدة دول داعمة للتنظيم الدولي للإخوان، إضافة إلى تدريبات عسكرية بهدف عودة نشاطها للأرض في مصر عند الضرورة. ورغم تقديم التيارين الآخرين في تنظيم الإخوان في مصر وهما تياري إبراهيم منير ومحمود حسين نفسهما على أنهما أقل تشددا وتطرفا من التيار الثالث أي الكماليين الذين يؤمنون بالعنف والعمل المسلح ويرفضون المصالحة مع الدولة المصرية، إلا أن باحثين بشؤون جماعة الإخوان المسلمين تحدثوا عن توافق بين تيار التغيير وجبهة إبراهيم منير الإخوانية، رغم رفض هذا التيار لمبايعة التيار الثالث في الإخوان حتى الآن. وفي وقت يذهب محللون إلى أن الوثيقة السياسية الجديدة التي تؤسس لتيار التغيير المكتب العام أي الكماليين داخل الإخوان هي عبارة عن انقلاب يزيد التشظي داخل التنظيم. يرى محللون آخرون أن تصدير تيار التغيير ضمن جماعة الإخوان للمشهد مخطط فوضى تستثمر فيه كل جماعة الإخوان، خاصة جبهة إبراهيم منير التي تبحث قبول طلب إعطاء مناصب ومشاركة في القيادة لتيار الكماليين دون مبايعتهم، مقابل تعديل تيار التغيير في وثيقة تلخص رؤية الكماليين على رأسها الاستثمار بالقضية الفلسطينية والثورات العربية والتشديد على رفض التعامل مع الدولة المصرية. ورغم سعي الكماليين من وثيقتهم السياسية والعسكرية التي تم تسريبها إلى سحب البساط من تحت جبهة منير وحسين واستمالة أنصارهم نحو العنف، إلا أن مراكز بحثية متخصصة بجماعة الإخوان أكدت أن التيارين الآخرين سيستثمران أيضا في مخطط الكماليين لإعادة مصر لدائرة فوضى وعنف يمكن من خلالها إما العودة بقوة للعمل ضد الدولة على الأرض حال نجح المخطط، أو الضغط على السلطات لفرض شروط إخوانية والتصالح مع الجماعة.